السلام عليكم وعليكم السلام، أحييكم تحيوني هذه تحية الإسلام. السلام عليكم وعليكم السلام، أحييكم تحيوني هذه تحية الإسلام. هكذا علمنا الهادي نفشي بيننا السلام. السلام عليكم وعليكم السلام. السلام عليكم وعليكم السلام، أحييكم تحيوني هذه تحية الإسلام. خيركم عند اللقاء من يبدأ بالسلام. السلام عليكم وعليكم السلام. السلام عليكم وعليكم السلام. افتح يا سمسم. افتح يا سمسم أبوابك نحن الأطفال، افتح واستقبل أصحابك نحن الأطفال. افتح يا سمسم أبوابك نحن الأطفال، افتح واستقبل أصحابك نحن الأطفال. لا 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 لا. افتح افتح نفرح نفرح، افتح ما تجينا حيينا دنيانا جمال. لا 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 لا. هيا يا أطفال لنتعرف على درس اليوم. أهلا أهلا يا أصدقائي، كان ذلك رائعا، يا سلام. والآن ماذا سنفعل؟ أنا أعرف. دن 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 دن. هيا نلعب لعبة البازل مع صديقنا نعمان. هيا نحاول أن نركب قطع البازل. هيا نشاهد ماذا يوجد في هذه الصورة المقطعة. هل رأيتم شيئا؟ أنا أشاهد ساعة حائط وسبورة أيضا. ما هذا المكان يا ترى؟ هناك طفل يحمل دفا. ماذا نشاهد هنا؟ هيا نفكر. أنا أشاهد أطفال يعزفون على الآلات الموسيقية. إنها غرفة الموسيقى، نعم. إذن صورتنا لليوم غرفة الموسيقى. غرفة الموسيقى هي مرفق من مرافق الروضة. تقوم معلمة الموسيقى بعزف أناشيد الخبرة، وأيضا تقوم بتدريب الأطفال على استخدام الآلات الموسيقية. فالأطفال يحبون الذهاب إلى غرفة الموسيقى ويشاركون معلمة الموسيقى، وتقوم بتعليمهم بأسماء بعض الآلات الموسيقية. هيا نذهب إلى الأصدقاء الآن. أصدقاؤنا على شاطئ البحر وهم مستمتعين بالجو البديع، وقرروا أن يعزفوا بعض الآلات الموسيقية على شاطئ البحر. هيا بنا يا أطفال نستمع إلى الموسيقى التي سوف يعزفونها ويغنون بعض الأناشيد. هل أنتم
مستعدين؟ هيا بنا يا أطفال، سوف نسمع نشيدة من هؤلاء الأصدقاء السعداء. ألحان في كل مكان، في الصحراء وفي البستان، فوق الغيم العالي وعلى موج البحر وفي الشطآن. الموسيقى هي بستان تتعدد فيه الألوان، تتنوع فيها النغمات، تتفاوت فيها الألحان. لحن يعذب، لحن يحلو، يخفت أحيانا أو يعلو، الخافت يسمع عن قرب والعالي يسمعه الكل. لحن يبعث فينا فرحا، لحن ملأ الدنيا مرحا، لحن عبر عنا حتى كل الناس به قد صدح. هيا نستمع إلى نشيد عن البحر. جاء الصيف وقت الحر، نلعب نبني بالرمل، نذهب نسبح بالبحر، نمرح نفرح ونجري. جاء الصيف وقت الحر، نلعب نبني بالرمل، نذهب نسبح بالبحر، نمرح نفرح ونجري. بحر أزرق كبير في أعماقه الكثير، بحر أزرق كبير في أعماقه الكثير، لؤلؤ سمك ومحار، ما أجمل خلق القدير، لؤلؤ سمك ومحار، ما أجمل خلق القدير. جاء الصيف وقت الحر، نلعب نبني بالرمل، نذهب نسبح بالبحر، نمرح نفرح ونجري. جاء الصيف وقت الحر، نلعب نبني بالرمل، نذهب نسبح بالبحر، نمرح نفرح ونجري. كبير في أعماقه الكثير، لؤلؤ سمك ومحار، ما أجمل خلق القدير، لؤلؤ سمك ومحار، ما أجمل خلق القدير. هل أعجبكم نشيد البحر يا أطفال؟ لقد كان رائعا ومشوقا. من يحب الذهاب إلى البحر يا ترى؟ صديقنا ألمو ذهب إلى البحر في يوم من الأيام وصور لنا فيديو قصير، هيا نشاهده ونستفيد منه. نحب الذهاب إلى البحر دائما. وهناك نبني أنا وحمد قصورا من الرمال. توجد سلحفاة عالقة هنا.
يجب أن نساعدها. طلبنا مساعدة أمي لأننا لا نريد إيذاء السلحفاة. أطلقت أمي سراح السلحفاة بحذر شديد، لكني أحببت تلك السلحفاة وطلبت أن أحتفظ بها. فأجابتني أمي: هل تقبلين أن يأخذك أحد مني؟ أجبتها: بالطبع لا، لكني أحببتها. فقالت لي أمي حينها: إن أحببتها بصدق فدعيها تذهب. فالمكان هنا يجب أن يبقى نظيفاً وخالياً من العوائق. نحن نحب البحر والشاطئ ونريدهما أن يبقيا نظيفين لحياة أصدقائنا السلاحف وغيرها من كائنات البحر أيضاً. يا سلام! كان ذلك رائعا. والآن ما أجمل هذه القصة يا إلمو. إن القصة رائعة جدا، ونحن أيضا نحرص على نظافة البحر وعلى شاطئ البحر أيضا، لكي تكون بيئتنا البحرية نظيفة للإنسان والكائنات البحرية. فالبحر يا أطفال نعمة من الله سبحانه وتعالى. ما شاء الله وتبارك الرحمن، ما أجمل البحر عندما نشاهده نظيفا. وواجب علينا أيضا أن ندع الكائنات الحية البحرية تعيش بسلام. فمثلما نعيش في بيت نظيف، الكائنات البحرية تحتاج إلى بحر نظيف. ارجعي يا سلحفاة إلى البحر وعيشي بأمن وأمان، لأن بحرنا نظيف ونحن نحرص على نظافته. بنا يا أطفال نلعب بعض المسابقات. هيا نحوط على الصورة التي تدل على غرفة الموسيقى. أحسنتم وبارك الله فيكم، إجابة صحيحة. والآن يا أطفال عندي صور جميلة. يا ترى متى نذهب إلى البحر؟ ما هو الفصل من فصول السنة نستطيع الذهاب إلى البحر؟ هيا نفكر قليلا. أي الفصل الحار جدا؟ أحسنتم، إنه الصيف. فصل الصيف نستطيع الذهاب إلى البحر ونستمتع بالسباحة هناك. إذن يا أطفال فصل الصيف هو فصل حار جدا وأشعة الشمس تكون ساطعة، فما أجمل السباحة في البحر في فصل الصيف. هل تحبون الذهاب إلى البحر في فصل الصيف؟ أنا أحب ذلك. والآن يا أطفال هيا نحوط على الهوايات التي نمارسها في البحر. ما هي الهواية التي نستطيع أن نمارسها بالبحر؟ هيا نشاهد الصور.
أحسنتم وبارك الله فيكم. إجابة صحيحة، نستطيع اللعب بالرمل. وماذا أيضا يا ترى؟ هيا نشاهد الصور. ممتاز، إجابة صحيحة، نستطيع أن نسبح في ماء البحر ولا ننسى لبس سترة النجاة. أحسنتم، واللعب بكرة البحر. صديقنا إلمو مستمتع جدا على شاطئ البحر. والآن يا أطفال هيا نلعب لعبة المتاهة. هيا نوصل صديقنا إلمو إلى شاطئ البحر عن طريق المتاهة. ضعوا أصابعكم على الشاشة. نحن الآن داخل المتاهة. هيا نكمل. نحرك أصابعنا لكي نصل إلى النهاية. نحن الآن في منتصف المتاهة. أحسنتم، لقد أوشكنا على الانتهاء. ممتاز، لقد خرجنا من المتاهة. نحن الآن خارج المتاهة. إجابتكم صحيحة. واجب اليوم هو؟ والآن يا أطفال واجب اليوم. حفظ وترديد نشيد الخبرة مع أداء الحركات. حقا نشتاق إليه ما شاء الله عليه، وغدا سنعود إليه ونقول افتح يا سمسم. حقا نشتاق إليه ما شاء الله عليه، وغدا سنعود